هذه قرية البشيرية، وهو اسمها الحالي بعد تعريبها من قبل سلطات البعث في سوريا، واسمها الحقيقي بلو. وبلو كلمة آتية من بلند، والتي تعني العالي. واسم هذه القرية ورد في كتاب أحمد وصفي زكريا عشائر الشام. هذا الكتاب في أول نشرة له كان في العام 1945، وهو أيضا قال بأنها كردية، قال عن هذه القرية بأنها قرية كردية. تقع هذه القرية على قمة الجبل الوسطاني، وتطل على سهل روج في ريف جسر الشغور الشرقي، وتبعد عن قرية بزيت 6 كيلومتر، وعن مدينة جسر الشغور من 15 إلى 20 كيلومتر. عدد السكان حوالي 3000 نسمة، كلهم كرد لكنهم لا يتكلمون الكردية. ليس هذا فحسب، ولكنهم قاموا بتعريب أنفسهم، سأقول ذلك وسبب ذلك بعد قليل. وأشهر عائلات هذه القرية بيت رشواني، وبيت حج إبراهيم، وبيت محو، وبيت ممو، وبيت كردش، وبيت عبد القادر. وبالرغم من ورود اسم هذه القرية في كتاب عشائر الشام كما ذكرت سابقا لأحمد وصفي زكريا في العام 1945 للميلاد، وبالرغم من سيماء أهل القرية الذي يعبر بشكل واضح لا غبار عليه عن أصلهم الكردي، لكنهم تخلوا عن أصلهم، لأن غالبية أهل القرية من أصحاب الشهادات. ومعلوم لدى جميع السوريين بأنه لا يتم تثبيت أحد في الوظائف الحكومية إلا بعد دراسات أمنية. لذلك قام أهالي القرية بتعريب أصلهم الكردي حفاظا على مصالحهم الشخصية، ونسبوا أنفسهم إلى عشيرة طي العربية بالرغم من البعد الجغرافي عن عشيرة طي. واختلقوا قصة الهواء الأصفر، وأنهم جاءوا إلى القرية بعد الهواء الأصفر حيث هجرها الكرد. هذا كلامهم بأن الكرد كانوا في القرية لكنهم هجروا القرية بعد الهواء الأصفر. وتزوج جدهم من فتاة كردية وسمى أولاده على أسماء أخوالهم. وهذه الرواية زائفة ولا أحد يصدقها، لأن وجودهم في القرية ونسبهم سابق لهذا المرض. والقرى العربية المجاورة لهم تؤكد أصل هذه القرية وأصل أهلها الكردي. لذلك أطالب أهالي القرية كمواطن كردي، لا مصلحة شخصية لي معهم، بل هم أهلنا. أطالبهم بالكف عن اعتبار أنفسهم عربا، والعودة لأصلهم الكردي، ومد يد التواصل والقربى لأولاد عمومتهم في بزيت والكفير وسلة الزهور، لأنه في النهاية لا يصح إلا الصحيح، وأن الدم لا بد أن يحن لأصله. طبعا هذه المعلومات وصلتني من أحد أبناء القرية ذاتها، قرية بلو، وأنا أقولها بصوتي. أنا المحامي علي عبد الله كولو من منطقة درباسية في محافظة حسكة. لكم جزيل الشكر.